قيادة ولاية بطيخ قررت أن تكون وياي. الاستطلاع مو هين، ممكن البنات تطنشك، ممكن تدفع رشاوي حتى يسوون وياك لقاء. طارق. لا علاء، علاء مو انا اللي اخذ رشوة، علاء المسؤولية كثرت عليك. طارق شخيرك وصل للناصرية، أنا حتى الصورة ما عندي. أنت تطلع بهواي مشاهد والشوخر، وهذا هو دورك بالبرنامج، لكن اليوم الاستطلاع مختلف. علاء راح اوعدك هذا الاستطلاع حيكون من انجح الاستطلاعات وراح يوصل للمليون. طبعا اليوم موضوع مهم جدا، موضوع الشخير. اليوم جبنا انا الحكم الدولي طارق زياد، ملك الشخير، رونالدو مال الشخير. اعطيني test طارق. خليكم يعني، شنو رايك بالشخير؟ كلش مهم، يعني يعبر عن شخصية الإنسان وما في داخله. انه الانسان من يشخر يعني يطب. يلا محمد خلينا نروح لغير مكان. مرات واحد يكون ضايج، فشنو ما يريد يتجاوز، فما يريد يقسم بالحش، شو يسوي؟ يقسم بالشخير. ليش الشخر؟ أنا مودي أموته، يعني لازميني حياتي، ليش عايش؟ زين تعرفين هذا الولد منو؟ هذا ما لابس عدسات. وما زلنا مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين في برنامج الملايين، برنامج ولاية جيب المايك، انت مو عندك طالع اسمك بال title، دروح لاحقني لهنا انا. انت من اعزائي المشاهدين يا اللي جا قام يطلع بالاستطلاع. عندك نغمات معينة بالشخير؟ اي طبعا. يعني تحب تصعد tone عالي، تلزم سريع، دولي، خدمي؟ لا لا بابا، انا اشتغل على طريق كركوك. والله فكلها استلم السريع، اصعد جام وامشي. شلوني؟ احلى شيء بهاي النغمة الليش بالاخير. دول عمرك ما تنام يمنا؟ انت تشخر؟ انا لا ما اسخر، بس المرة تسخر. ستة شلون الستة؟ انا طبعا طلعت وياك الاستطلاع ما متوقع القى هذا النوع النادر من الشخير. قد توصل معدل بالشخير؟ يعني 120 130. يقول 120 انا مش عدي ولي، بس هاي سرعته مال 30 وماخذ side الايمن. نام لا اقطعك تقطع، نام نام باكر عندك مدرسه. شنو رايك بالشخير؟ احنا بالنسبة لنا الرياجيل عادي. الشخير يعني تحسه زأرة اسد. هاي فشي طبيعي بالنسبة لنا، بس بالنسوان ماكو هيك. ال modern اللي هو الحديث، امرؤ القيس. إيه، قديم. قديم يعني حسب شكسبير، اكو مدرسه تتبع شكسبير اذا تعرف انت بالهذا. شخير شكسبيري. اي نعم. المسرحيين، مسرحيين. يعني دائما هيك يكون. شلون الشخير؟ هذا صاحبك مو يشخر هذا؟ ايه يقول ربي اللي يشخر. علي فاضل خلص صورتك لو لا؟ لا ما خلاه. بعد ما تابعك علي فاضل اذا ما خلص صورتك. ايام صعبة هواية، الله يساعد قلبك الله يعينك. ليش اكو شخير عن شخير يختلف؟ شو يختلف؟ هو شخير خشن يعني ما ساقلينه لو شنو؟ شنو خشن ما ساقلينه ولا هاي السالفة. السلام عليكم، اذا ممكن دقيقة من وقتك. طبعا هم يحبوني بس ما عندهم وقت. شخير خوش سيمفونية. شنو؟ ما اريد اسوي لقاء. شو تريد؟ ما اريد اسوي لقاء. روح. السلام عليكم، شلونك استاذ؟ السلام عليكم استاذ. السلام عليكم، سوي لقاء وياك دقيقة؟ خلينا نغير مكاننا، ها قرفته مو حلوة محمد. السلام عليكم، سوي لقاء وياكم نريد. ونعم الكادر اللي يعني صدق واجهه للبلد. بامريكا ما لقوا حل الشخير، ايش عجب، مو دولة متطورة؟ احنا جماعتنا ما يشدوا وياهم. احنا جماعتنا ما يكمش وياهم شيء. فشفوشي احنا شخير شخير يعني، ها شخير. هم شخيرهم مال سلمون. مال cute. من قلب عاصمة تركيا اسطنبول، مو اسطنبول، انقرة. شلونك حبيبي؟ علاوي شو وياك؟